السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق انس ثقة، كما عودناكم دائما بجديد. بعد ما شفتوا غرف في الجولة الاولى، اليوم نعلمكم غرف في الجولة الثانية. خوتنا بعد ما شفتوا الميكا في ال trois portes، اليوم وفرنا لكم ميكا في ال quatre portes ثاني اللي خرجت قوه، الله يبارك. خوتنا la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 60، درنا فيها اربع بيبان مزلقه toujours في ال quatre portes. خوتنا بعد ما شفتوا ال trois portes في la finition، تشوفوا ال quatre portes في la finition ثاني خرجت قوه، الله يبارك. هايكم خوتنا و toujours رايه تركيه، حاجة الله يبارك. Côté droit تاعنا درنا فيه اربع طبقات ثاني، هنا خدمة الله يبارك. le haut تاعها كذا مثليه la finition عند أزا ثقة تعرفوها خاوتنا، لا ما كانش la finition خاوتنا ما درنا والو. ال banc تاعها او معروف عندنا على كل حال اللي يخرج simple banc. هذيكم خاوتنا كيما شفتوا trois portes، تشوفوا ال quatre portes تاعها خدمة الله يبارك، خدمة واحده. Table de nuit هنا اللي درنا فيها قاعة زجاجيه في ال noir، هنا درنا فيها deux tiroirs، toujours رايه هنا تركيه finition. واش تشوف من برا تشوف من الداخل خاوتنا، le cadrement تاعو كاع bois hêtre، la finition هذيك خاوتنا. البونك تاعها اللي خرج الله يبارك، هنا le cadrement كاع bois hêtre، خدمناه بال antitache premier choix، حاجة شابه خاوتنا، خدمة متقونه الله يبارك. زيدو نروحو la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها كذا ومثله، هنا cadrement كاع bois hêtre، هنا درنا فيها trois tiroirs و toujours la finition خاوتنا. وتشوف من برا هذيكم من الداخل خاوتنا. La base تاعنا عند اساس ثقة هي la finition، جاية ثاني مرفوده على الارض للتسياق. والسعر تاعها في quatre portes ميكا درناه ب 18 و800، فيه النقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. وان شاء الله ثاني تكون نالت الاعجاب هذه quatre portes ميكا اللي خرجت قوه، الله يبارك. ماذا بينا حنا تجونا للمحل ان شاء الله وتشوفوا بعينيكم وعطونا رايكم ان شاء الله خاوتنا. ومازال ثاني produit واحد اخر proposer لكم ان شاء الله ويكون نال الاعجاب خاوتنا. ندوكم السيسيه هذه اللي خرجت قوه، الله يبارك، وهذه معروفة عندنا وخدمنا على حسب الطلبيات كما قلنا المشاهدين تاعنا les commentaires تاعنا. حنا الادارة تاعنا دارت راي براي وجبنا لكم في بيغازيل مرفوده على الارض اللي خرجت قوه، الله يبارك. خرجت في ال blanc، ماشي نقول لكم blanc blanc شباب بزاف، الله يبارك. اللي درنا فيها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes و toujours رايه تركيه خاوتنا. وصات طلبيات في quatre portes هكذايا خدمناها ouvrante ودرنا لكم المفتاح على حسب الطلبيه تاع المشاهدين تاعنا. اساس ثقة خدمت المشاهدين تاعها ودارت الطلبيه تاعهم ووفرناها لكم. وهاي شوفوا سيسيه على المباشر خاوتنا مرفوده على الارض، درنا لها بيكازير finition خاوتنا. هذه حاجة تعرفوها عند اساس ثقة اللي خرجت قوه، الله يبارك خاوتنا. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 60، finition معروفة. نروحوا خاوتنا le lit تاعها اللي خرج شباب بزاف خاوتنا بال antitache، الظهر تاعو شوفوا الله يبارك، خدمة متقونه، صحة وزين على كل حال خاوتنا. ونزيدو نروحوا نشرحوا لكم هنا le lit تاعها petit dossier تاعها. هاوليكم خاوتنا هذا séparé، هو يخرج capitonné des quatre côtés antitache. هاوليكم خاوتنا وزدنا له هذا ال pouf و même temps يولي coffre، وذلك مخدوم ب gazelle. هنا درنا له قاعة بال antitache هذيك يخرج متابع مع ال grand dossier. Le table تاعها خدمناها ثاني gazelle، درنا لها tiroir toujours رايه تركيه. هنا درنا قاعة زجاجيه في ال noir تخرج متلاصقه مع la coiffeuse خاوتنا. وصدقوني la coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة. هاي لكم خاوتنا toujours مخدومة gazelle. هنا درنا فيها deux portes ouvrantes plus tiroir maquillage و toujours قاعة زجاجيه في ال noir ثاني خرجت تحفة، الله يبارك خاوتنا. وهاي لكم هذه هي la chambre اللي خرجنا لكم على حسب الطلبيات وخدمناها بال gazelle ودرنا لها السعر تاعها ب 15 و800، فيه النقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. وان شاء الله هذه تكون نالت الاعجاب. وش نقول لكم خاوتنا، بغيتو تجوا عندنا المحل اهلا وسهلا. عجبتكم في قناتكم المحبوبة هي قناة الجماهير، قناة الملايين، اتصلوا بينا. La chambre اللي تعجبك تكون عندك في الدار ان شاء الله خاوتنا. وزيد ن proposer لكم produit واحد اخر. خاوتنا روحكم ايزابيلا، ايزابيلا هذه غابت على الساحة وازال ثقة عاودت وفرتها لكم وجابت لكم ايزابيلا ثاني اللي خرجت الله يبارك finition عند ازال ثقة، تعرفوها خاوتنا. هذه اللي درنا فيها trois portes coulissantes toujours رايه تركيه. هنا درنا لها design في الزجاج بال bison ثاني خرجت شابه الله يبارك. la couleur marron bois rouge تاعها كاع premier choix خاوتنا. هاليكم شوفوا ال finition تاع اللوح يبان خاوتنا. هنا نروحوا الباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها اربعة les étagères ثانيك عند اذى ثقة، تعرفوا هذه حاجة تلفت خيرك يلاه. درنا فيها اربعة les étagères، كي نقولوا اربعة les étagères نقولوا خمس طبقات، واحد زوج ثلاثة اربعة خمسة. خاوتنا عند اذى ثقة تلفت حوايجك حتى انت ما تامنش خاوتنا. خاوتنا هذه la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 40 ثانيك finition، وتشوف في le haut ولا côté ولا le bas خدمة واحدة اخرى. هنايا خاوتنا هذه تاع ال LED، هذا ال design اللي تاع كاع بال LED يخرج متلاصق مع le lit و les tables de nuit خاوتنا، يخرجوا كاع يشعلوا بال LED. ال banc تاعها خاوتنا اللي خرج الله يبارك، هنا ال design تاعو يخرج متلاصق مع la garde-robe. هنا هذه تاع بال LED، هنا هذا anti-tache كاع في المشوى حاجة شابه الله يبارك خاوتنا. نزيدو نروحو les tables de nuit تاعها، les tables de nuit تاعها درنا لها قاعة زجاجيه في ال noir تخرج متلاصق ثاني مع la coiffeuse. هنا درنا لها tiroir كبير bien fini خدمة الله يبارك. هنا درنا لها ثانيك motif يشعل بال LED ثانيك. البوكيت تاعها اللي زدنا له هنايا même temps يولي petit dossier في ال coffret و même temps يولي بوف. هاي لكم خاوتنا. خاوتنا ونروحو la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها ثاني اللي زدنا موديفيناها و toujours تخدم في ال درنا فيها trois tiroirs plus tiroir secret وزدنا موديفيناها هنا ودرنا لها ساعة اللي خرجت الله يبارك. و toujours قاعة زجاجيه في ال noir تخرج متلاصقه مع les tables de nuit. خاوتنا والسعر تاعها يبقى هو هو خاوتنا 14800 فيها النقل والتركيب على 58 ولاية. خاوتنا اي حاجة تعجبكم في محل اثاث ثقة اتصل وحنا في الخدمة. خاوتنا واش نقول لكم، ان شاء الله نروحوا للعزيزه اللي سموها عمال اثاث ثقة، سموها العزيزة وحنا سميناها الثقة اللي خرجت قوة الله يبارك، خرجت تحفة. واش نقول لكم خاوتنا نال الاعجاب للجميع. اثاث ثقة هو زادت وفرت لكم هذه هي الثقة اللي خرجت الله يبارك. خاوتنا شوفوا toujours على حسب الطلبيات تاع المشاهدين تاعنا وتاع الزبائن تاعنا قالوا لنا في بيغازيل اثاث ثقة خمت المشاهدين تاعها وخدمنا la garde-robe تاعها بيغازيل ثاني اللي خرجت قوة الله يبارك مرفوده على الارض، سواء la garde-robe ولا les tables de nuit ولا le lit ولا la coiffeuse، خدمة واحدة خاوتنا. و toujours خدمناها بالرايه تركيه. هاي لكم خاوتنا زي تاعها بال bison حاجة كثير اللي خرجت الله يبارك. خاوتنا هذه الثقة اللي سميناها ثقة، هذيك درنا فيها deux visages. بعد ما تشوفها بال visage هذا هي تحبوا نقلبوا لكم deuxième visage. هاي لكم خاوتنا اللي خرجت الله يبارك. خاوتنا درنا لها chapeau بال motif يخرج متلاصق مع le lit. ال banc تاعها اللي خرج هذيك تحفة الله يبارك. هاوليكم خاوتنا toujours هنا مخدوم بال bois rouge، les montants صاير داير كاع بال bois rouge. انا خدمناه بال anti-tache premier choix، وهذه حاجة تعرفوها الاتقان ثم الاتقان و la finition عند اثاث ثقة. خاوتنا le lit تاعها اللي خرج شباب بزاف خاوتنا الله يبارك. le petit dossier كذا ومثليه يخرج motif متلاصق مع ال grand dossier. هنا يخرج بال anti-tache ثانيك مرفود على الارض ثانيك للتسياق اللي خرج البونك تاعها الله يبارك. نروحوا les tables de nuit تاعها، les tables de nuit تاعها ثانيك مخدومين ب pied gazelle. درنا لهم هنا tiroir ثانيك la finition خاوتنا شوف، وتشوف من برا تشوف من الداخل، و toujours رايه تركيه. خاوتنا نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة الله يبارك. style bureau درنا فيها quatre tiroirs، واحد زوج ثلاثة أربعة plus. Deux coffres maquillage. ها ليكم خاوتنا، خاوتنا هذه الثقة اللي خرجت تحفة الله يبارك. وش نقول لكم خاوتنا، اي chambre تعجبكم في محل اثاث ثقة انتم راسلونا في الخاص تاعنا خاوتنا. وش نقول لكم، ان شاء الله واش وريناكم les produits يكونوا نالوا الاعجاب. وحنا اثاث ثقة من كبير لصغير راهي في خدمتكم، انت اتصل بينا وحنا ان شاء الله la chambre هذه تكون عندك في دارك. خاوتنا السعر تاعها اللي درناه ب 16800 فيه النقل والتركيب على 58 ولاية. خاوتنا واش نقول لكم، بعد الكلام كاين السلام.